الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أن عليا ولي الله عليه الصلاة والله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير المال حي على خير المال الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله خير العمل حي على خير العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر بحول الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كذلك الله أكبر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر الحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد قبل شفاعته بحول الله
الله أكبر الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر الحمد لله لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته